مشاهدي الكرام، السلام عليكم. مرحبا بكم في قناه شهوة ملكه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم جوج ديال الوصفات مجربه مني شخصيا، تقضي على الكحه او السعال. وتنعرفوا في فصل الشتاء تتكثر النزلات البرديه وتتسبب لنا في الكحه. الوصفه الاولى تتكون من الشريحه. هنا عندي التين المجفف الاسود، تنغسلوه مزيان كيتغسل، وتنقطعوا ليه هذا الرويس هذا، تنصايبوه بهذه الطريقه هذه، وتنحلوه كل شريحه تنحلوها بهذا الشكل، ولكن حتى تنغسلوه مزيان. وتنوضعوا فيه فص ديال الثوم، والثومه اللي تنوضعوه هي هذه الحمراء، الثومه البلديه، تنوضعوه بهذا الشكل هكا. غناخذ وحده اخرى نصايبها، تنحلوه من الداخل هكا على هذا الشكل، وتنوضعوا الفص ديال الثوم. وهذا التين تنحتاج ليه زيت الزيتون، ولكن من بعد ما يطيب. وكما قلت لكم الثومه خصها تكون ديك الثومه الحمراء البلديه. تناخذ طنجره يكون فيها الكسكاس، تنوضعوا شويه ديال الماء لتحت، وتنحطوا الكسكاس وتنوضعوا فيه الشريحه على هذا الشكل. وكما قلت لكم كل شريحه فيها فص ديال الثوم. والشريحه ديروا القياس اللي بغيتو، واللي ما عندوش هاد الشريحه الكحله ممكن يدير الشريحه البيضاء. ولكن هاد الشريحه الكحله، هاد التين المجفف الاسود من الاحسن. ولا ما كنتوش متوفرين عليه ممكن ديروا الشريحه البيضاء. تنوضعوه فوق النار حتى يطيب. كي تنحسوا بهاد الشريحه رطبه عاد تنزولوه من فوق النار. الوصفه الثانيه عباره على الفجل. تناخذوا الفجل تنقطعوه على هذا الشكل. وكنعرفوا الفجل غني بالحديد وفيتامين سي والنحاس، وهاد العناصر عندها علاقه بالرئه، بالمشاكل اللي تتوقع لنا في الرئه، وتا هو تيقضي على الكحه بصفه نهائيه. كما قلت لكم هاد الوصفات بجوج مجربه مني شخصيا، وعطت نتيجه فعاله. والفجل تنديروه بالجلفه ديالو، ما تنحيدوليش الجلفه، تنغسلوه مزيان، تنحيدوا ليه ديك الربيعه اللي تتكون ليه في هذاك، وتنغسلوه مزيان وتنقطعوه على هذا الشكل. تنديروه طريفات صغار. من بعد تنوضعوا العسل، والعسل هنا عندي عسل حور ديت انا نضيفو ليه. ومن الاحسن الا كان عندكم العسل ديال الزعتر. بسم الله. هاد القيس تنوضع فيه 2 المعالق صغار ديال العسل. تنخلطوا العسل مزيان مع الفجل، وتنخليوه تنغطيوه وتنخليوه ليله كامله. وفي الصباح تنوضوا تنشربوا الماء ديالو على الريق.
ونتلاقى معكم، نرجع معكم ان شاء الله ملي طيب لينا الشريحه وملي يطلق لينا هاد الفجل ملي يطلق الماء ديالو. كما قلت لكم تنغطيوه الليله كامله، من الاحسن ما ديروش في الثلاجه باش ما يصبحش بارد بزاف، تنغطيوه على برا وتنخليوه. ونرجع معكم ان شاء الله ملي يطلق الماء وطيب الشريحه. من بعد ما بخرنا الشريحه حتى تولي على هذا الشكل، هانتوما تشوفوا تولي طايبه. دابا ان شاء الله غندوز باش نطحنها. كناخذوا طحان كهربائي وتنوضعوا فيه الشريحه. بسم الله. الشريحه ديالنا من بعد ما طحناها تجي على هذا الشكل. هنا وضعتها في قرعه ديال الزاج، ومن الاحسن تكون قرعه ديال الزاج، وغطيتها بزيت الزيتون، ضفت لها زيت الزيتون حتى تغطات الشريحه. وهاد الشريحه ماشي تنستعملها كدواء للسعال، خصها تكون عندنا دائما متوفره عندنا في البيت، لان تعطي طاقه للجسم. فهي تحتوي على الحديد وعلى فيتامين سي وعلى البوتاسيوم والنحاس، ومتوفر بكثره، وتتوفر فيها الالياف الغذائيه بكثره. وهنا ملي تنوضعوها في قرعه ديال الزاج ما تنديروهاش لوطايه، تنخليوها عريانه، تنحطوا عليها شي زيت يكون نقي وتنخليوها لمده ساعه حتى لساعتين باش الغازات يخرجوا منها. ودواء ديال الكحه راها مجربه 100%. اللي عنده الكحه يجرب هذه الوصفه لانها فعاله 100%. وهنا الفجل اللي وضعت فيه العسل الحور، هذا هو الماء اللي تيطلق، وهذا الماء هو تيصلح للسعال. هنا تنشربوا هذا الماء في الصباح قبل الفطور، وتنعاودوا الوصفه اللي صايبنا تنشربوا الماء ديالها كلها هو، وفي العشيه ثاني تنصايبوا ثاني وصفه اخرى، تنصايبوا ثاني فجل اخر وتنشربوه في الليل لمده 3 ايام حتى 4 ايام، نحسوا بالتحسن، ما تبقاش فينا الكحه. وهذه تتكل حتى هي قبل الفطور على الريق، ملعقه في الصباح على الريق وفي العشيه. وكما قلت لكم هذه ممكن تستعملوها دائما، تكون عندكم في البيت، تستعملوها يوميا وتاكلوها لانها جد مغذيه. ولا بغينا نحتفظوا بها بهذه الشريحه، بغينا نحتفظوا بها نديروها في مكان مظلم، ما نحطوهاش منها للضوء باش تبقى لينا صالحه. وتنتمنى هاد جوج ديال الوصفات ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيوهم بين الاهل والاحباب باش تعم الفائده على الجميع. والى وصفه قادمه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.